السلام عليكم. ازيكم حبايب قلبي. اخباركم ايه؟ الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله. كيفكم واخباركم ايه؟ بدعو ربنا ان تكون الايام الجاية السنة الجديدة حلوة عليكم وعلى اسرتكم. ربنا يسعدكم، كل اللي نفسه في حاجة ربنا ينولها له. ان شاء الله سنة هتبقى خير علينا كلنا. اللي بيتمنى حاجة ربنا يديها له. تاني حاجة أنا عايزة أقولها في الفيديو قبل ما ابتدي الفيديو بتاعي، إني أشكركم قوي قوي. الناس اللي بتعلق لي تعليق حلو قوي، الناس اللي بتشجعني، الناس اللي بتخليني كل ما أتراجع وأقول لا أنا مش هعمل حاجة، بلاقي ناس كتير بتخش تعلق لي. بس ليا رجاء، يعني عشان في ناس كتير بتعلق لي على الصفحة بتاعت كوكي ستايل. انا عايزه التعليق يبقى على القناه قبل ما وانتي بتتفرجي على الفيديو. علقي او دوسي لايك، علشان انا مش عايزه تعليق على الجروب مش هيفيدني. اما تعليقك على القناه بيخلي الفيديو انتشر، وخلي الفيديو ناس كتير تشوفه وناس كتير تستفاد. فربنا يكرمكم يا رب. وانا يعني عاجزه عن الشكر فعلا على الكلام الجميل قوي اللي انا بسمعه منكم. هنعمل النهارده فستان اطفال حلو قوي. هو فستان معمول لطفله عندها حوالي سنتين تقريبا، او اعتقد 3 سنين. بصي انا هقول لك المقاسات، والمقاسات دي انت تدربيها على لو عندك طفله من نفس المقاس. هو فستان طبعا عيد ميلاد، فهي معمول بطريقه، يعني معلش انا الناس اللي بتتعامل معايا لهم كده ستايل معين. ف يعني ايه، حاجات روشه شويه كده. بصي يا ربي كده اعرف اوريكي الموديل اهو. الموديل اهو، الموديل اللي هو موديل السمكه. هي طبعا بما انها طفله اصغر من اللي موجوده في الصوره، فانا مش يعني انا هحط الحليه دي. هعمل اللي هو الصدر ده الامبير ده، هعمله حليه بالالماظ. مش هقصه ان ما فيهاش صدر. كل الصدر عندها 30 سم، فمش مش هينفع احط اعمل الفستان جميل قوي. ادي موديل تاني اهو، هو نفس الموديل، مع اختلاف ان الاولاني في على البطن من فوق في نازله، اما ده ما فيهوش الفي اللي نازله. هنعمل مع بعض ونشوف هنعمل ايه في الموديل ده، ونقول بسم الله ونتكل على الله. يلا بصوا يا حبايبي، اولا انا هقول لك المقاسات وانتي شوفي المقاسات دي. انا يعني الحقيقه انا ما اعرفش هي عندها كام سنه بالظبط، بس اعتقد سنتين متهيألي او سنتين. الصدر عندها 60، يعني ربع الصدر 15. طول من عند الكرساج من فوق لغايه بطنها او لوسط عندها 27. يبقى عندي الصدر كله دوران الصدر زي ما بتقيسي بالظبط لكي او للكبار بتقيسي للطفله. الصدر 60 عرضه. طول الصدر او طول الكرساج، انا هنا في الاطفال ما باخدش طول الكرساج من الخلف عشان هم ما عندهمش صدر، يعني ما عندهمش ارتفاعات ولا عندهم بروز في حاجه. كمان الطفل كمان هتلاقي منطقه الصدر عنده هي نفس منطقه الوسط، ما عندهمش تجسيم في الجسم. وهي كمان بتبقى احيانا كتير هي نفس منطقه اكبر حجم او الهانش. يعني الاطفال الصدر بتملي على طول، تلاقي بالذات السن الصغير قوي، السنتين والثلاثه والاربعه، هتلاقي نفس مقاس الصدر هو نفس مقاس الوسط وهو نفس مقاس الهانش. ممكن قوي يختلف لو واحده مليانه يعني. فدي طول الصدر عندها 27، الطول اقصد بتاع الكرساج 27، عرض الصدر 60. ال 60 دول ربعهم 15. يبقى انا هعمل مستطيل طوله 27 في عرض 15. الاطفال بعمل ايه؟ اول حاجه بشوف الرقبه عندها. هنا انا بعمل الباترومتر الاطفال ده، انا مش محتاجاه كله، بس انا عايزه اوريكي فكره هعمل ايه وهوصل الموديل ازاي. لكن انا مش محتاجه الجزء بتاع الصدر والرقبه والكتف. انا هوريهولك، يمكن انت تحبي تعملي الموديل الاولاني اللي هو في موديل انا وريتك التاني هو بكتف عادي ونازل حرف يو، او الرقبه بتاعته واسعه شويه. فانا بقول لك ده وبقول لك ده، انا هعمل الموديل اللي فيه حمالات. فانت هنا بتخشي، هنقول مثلا هنا الطفله الرقبه عندها، هنقول الرقبه عندها
يعني 5 سنتي تقريبا العرض بتاع الرقبه. الرقبه عندها حوالي 5 سنتي. انا هخش من هنا من عند الرقبه من ناحيتي انا ال5 سنتي. ده بالنسبه للناس، او 5 ونص بالنسبه للناس يا جماعه اللي هي عايزه تعمل حوض او رقبه او فستان عادي. انا بديك الكورساج، لكن انا الكورساج ده هعمل فيه شغل تاني. طيب انا هنزل من عند اول الباترون هنا كام؟ هنزل 2 سنتي او 2 ونص. خدي بالك انا عامله هنا الباترون الورقه على 2، الورقه على 2. وهقول لك ليه عاملاها على 2، لان هي زي ما قلت الظهر عندها زي الوش زي الامام، عشان ما عندهاش صدر ولا عندها حاجه زينا احنا الكبار. فانت هنا ال5 سنتي دول بتنزليها حوالي 1.5 سنتي عشان تعملي دوران الرقبه. الكتف للاطفال بيبقى حوالي 9 سنتي. بعد ما انزل ال 2 سنتي كده هاخد ال 9 سنتي لغايه هنا اهو ال 9 سنتي اهي. ادي كتف الطفله بتنزلي 2 سنتي من اول 2 ونص. انا نزلت 2 ونص وهاخد ال 9 سنتي. يبقى انا نزلت الكتف بتاعها 2 ونص من عند اول الورقه، من اول المستطيل، وهاخد ال 9 سنتي. انا عندي قلت العرض بتاعها هنا 25، بتاع ده 16. العرض بتاع الكورساج 16. الاطفال حردة الجيرو عندهم بتبقى تقريبا 15 سنتي من الكتف. انا هعملها زي الكبير، وهقيس كده برضو وهقسم اهو. بس اطلعي 2 سنتي. ليه؟ عشان انا مش عايزه هنا حردة الجيرو تبقى نازله قوي. اطلعي 2 سنتي واعملي حردة الجيرو عادي. مفيش اسهل من كده مقاسات للاطفال. ده بالنسبه للكورساج بتاع الطفله. بالنسبه ده للخلف. الامام بتنزلي لو انت هتعملي حوض او هتعملي الرقبه نازله شويه، ال5 دي بتنزليها مثلا 6 سنتي. انا بعمل كده من غير مقاس لان انا هقص ده كله، انا مش محتاجاه. اوكي. ده اول حاجه انا بعملها. الوسط عندي زي ما قلت لكم، الوسط هنا بيبقى نفس الصدر، هو نفس الوسط. هعمل حاجه بقى هنا، هفصل ما بين دلوقتي ده هنعتبره. هعمل الاول هقص احط دبوس كده عشان الورق ما يتحركش معايا. ده صدر وظهر. وهعمل الرقبه اول حاجه كده بس عشان ايه اوريكي انا هعمل ايه. وادي حربة الجيرو خلاص. بعد كده هنزل لغايه الوسط وهقف. بالنسبه للخلف يبقى هو كده لغايه الوسط، للخلف لغايه الوسط. اما بالنسبه للامام هعمل ايه؟ هنزل من هنا حوالي 6 سنتي او 7 سنتي عشان هي عندها في كده نازله. فهنزل من عند البطن من هنا من ناحيتي ده للامام، هنزل 6 سنتي 7 سنتي حسب ما انت عايزه. انا نزلت 6 سنتي حلوه قوي. هوصل ال 6 سنتي دي بخط الوسط ده، بنهايه خط الوسط ده كده، عشان اعمل الموديل بتاعها. طيب هقص انا كده، وبعد كده هقول لك اهو. بس انا كده اصبحت عامله اللي ورا واللي قدام 7. عايزه تعملي الاثنين اوكي. انا بس انا قصيتهم عشان عاملاهم الاثنين مع بعض، لكن انا هستغنى عن اللي ورا. انا مش عايزه اللي ورا يبقى 7، عايزه اللي ورا حته واحده. انا عايزه ال7 دي تبقى من قدام فقط. انا شلت ال7 اللي في الخلف. خدي بالك انت في الحاله دي بيبقى الجنبين مقاس واحد، اما النزول من قدام هو بس اللي زياده عن الظهر. طيب انا دلوقتي عند الطفله انا هشيل هعمل ايه؟ هنزل هنا من عند الطفله من عند الرقبه حوالي 9 سنتي عشان هي عايزه تعمل القصه اللي هي زي البراءه. فهنزل ال 9 سنتي. هحدد النص بتاع الجزء ده فين. النص بتاعه اهو 6 سنتي، يعني هنزل من فوق 9 ومن هنا هاخد ال6. انا قسمت المسافه دي. طيب ثواني بس اشوف بقى عشان كل شويه الموبايل يفصل. انا اشوف الموبايل فصل ولا شغال. الحمد لله شغال. هاجي بايدي هنا، بايدي كده، وهنزل كده. انت ارسمي الموديل بايدك.
ارسمي الموديل بايدك، اعملي دايره كده، ومن هنا برضو انزلي كده لغايه حرده الباط او حرده الجيرو. يبقى انا كده عملت الموديل اللي هي عايزاه. طيب انا هعمل علامه من ورا هنا كده، ده الخلف بقى عشان افصلها، بس انا الخلف مش عايزاه يبقى زي الامام. زي الامام هعمله يعني ايه، ما فيهوش حرده البراء، فهنزل يعني هاخد دوران الرقب، دوران حرده الجيرو من عند حرده الجيرو، هاجي بيها ستريت، هاجي بيها ستريت على قدام كده. انا عندي هعمل علامه عشان ابقى عارفه. هنا برضو هعمل هنا بنسه صغننه كده وهعوضها في القماش. يعني انا كده كده هسيب حق البنسه وانا بشتغل في القماش. كده اصبح عندي الجزء بتاع الخلف، ده جزء الخلف، وانا حددته عشان اعرف ان هنا مطرح السوسته وهنا الجنب. اصبح عندي فاضل الجزء بتاع الامام، هقصه برضو اللي هو فيه. هعمل برضو، هشوف الوسط هنا في كام. هعمل البنسه، هي مش بنسه، هي تجسيمه كده عشان لما احط الحليه تيجي عليها يعني كده. هاخد بالظبط كده من النص، يعني قول 7 سنتي، او اشوف انا دخلت من هنا كام، 6 سنتي، يبقى هنا 6 سنتي، خليها 7 سنتي. وهاخدها زي بنسه صغننه وهعوضها من كده، بنسه صغيره كده اهو. البنسه دي هنزلها لغايه القصه، لغايه الموديل ده. دي موديل اللي انا عاملاه، ده موديل اهو. ادي البنسه نزلتها، هاجي بقى من هنا وهقوم قصه، هروح قصه كده اللي هي دوران بتاع الصدر. ممكن ناخد كمان يعني، بصي القصات نزولك وطلوعك ده حسب رغبتك. يعني انت بتقولي للي قدامك عايزه تنزلي هنا لغايه فين، وعايزه تنزلي من الكتف قد ايه، فالقصه دي بتيجي حسب رغبتك انت. يعني بتحددي من عند الرقبه هتنزلي فين، ومن عند الكتف هتنزلي فين. فانا هنا عملتها حاجه كده بسيطه عشان مش عايزه انزل قوي، لان دي طفله صغيره كده. خلاص ادي كده، ادي الصدر وادي الظهر. انا القماش هنا هعمل الجزء اللي فوق اللي هو الكورساج من القماش الستان ده البامبي ده، وهعمل الجزء اللي هو بتاع الجيبه من القماش اللي بيلمع ده، وهعمل الجزء اللي تحت اللي هو زي السمكه من التل ده. هحط القماش وهشوف هنعمل ايه. هعمل دلوقتي الجيبه بتاعت الفستان عشان فيها تكه كده عايزاكي تعرفيها، ودي اهم حاجه في الموديل ده، التكه دي. انا هاخد المقاس بتاع الوسط. انا هنا قلت ان انا الجزء بتاع الصدر اللي هو كان 15 سنتي الوسط، والمفروض ان انا هزود عليه 2 سنتي بنسه، ده غير الزياده بتاعت القماش. فانا يعني هاخد ال 15 وازود 2 سنتي 17، يبقى انا هعمل مستطيل من 17 سنتي كده اهو، 17 سنتي. وعايزه انزل على ضيق لان الجيبه نازله على ضيق، يبقى هنزل اقل من ال 17 سنتي. هنزل هنا هنقول مثلا 15 سنتي او 14 سنتي، فهنزل هنا هنقول 15 سنتي. ليه؟ لان الجيبه زي السمكه نازله على ضيق قوي. احط المسطره دي، احط المسطره دي واحطها عند المستطيل وهعمل كده. دي اول خطوه انا بعملها اهو، عشان الجيبه تنزل ضيق من تحت. وادي بدايه المستطيل هقصه. انا خدت بنسه في المستطيل، بس انا احتمال اشيل البنسه مش هركبها، يبقى هخليه 12 ل 15 سنتي عشان القماش بتاع الفستان. قماش اللي انا هعمله قماش بيمط، اللي هو القماش اللي فيه الترتر ده بيمط، فمش محتاجه ان انا اعمل بنسه، فهخليها هنقول 15 سنتي كفايه.
يعني انا هعمل بنسه بس في الجزء اللي فوق بتاع الكورساج، اما الجزء اللي تحت مش هعمل بنسه. ليه؟ عشان الجزء اللي فوق ستان، وبعدين في قصه هنحط على القصه دي هي التطريز او اي حاجه هي عايزه تحطها بقى، كلفه او اي حاجه الحليه يعني اللي هنحطها على القصه. ادي الجيب بتاعتها، الجيب طولها 33 فقلنا 15 وعرض الاكبر حجم عندها برضو 15 سنتي، اكبر حجم عندها برضو 15 سنتي. يعني كلها على بعضها كده اهو، بتعملي كده كلها على بعضها حوالي 15 سنتي. انا كنت واخده بالزياده، كلها 15 سنتي، لان هي الطفله ما فيهاش، يعني بقول لك عندها حوالي سنتين تقريبا، اعتقد سنتين. ادي الجيبه بتاعتها مقاس الوسط من فوق ونازل على ضيق من تحت، وفي البروفه ممكن اضيق اكتر. طيب هجيب بقى ادي الصدر، اللعب كله عندي في الصدر. الجيبه بتاعت الخلف هي زي دي كده بالظبط، يعني هعمل واحده تانية للخلف زي دي. اما جيبه الصدر هحط الكورساج بتاع الصدر كده، هحط الوسط على الوسط هنا زي ما انا بعمل كده بالظبط. ادي الوسط على الوسط، يعني اهو الوسط كده على الوسط اهو، الوسط على الوسط. انا غيرت، حطيت الوسط على الوسط، حطيت الكورساج من تحت. المفروض الكورساج ده فيه 7 من تحت، هعمل بس علامه ال7 واعرف هي جايه منين اهي. وهرجع احط الكورساج ده بعد ما اخيط، بعد ما اعمل الجيبه. بعد الاول هقص اللي ورا واللي قدام قد بعض، ماشي. بعد ما اقصهم هجيب الجيبه بتاعت الامام واحطها كده، واخد القماش بتاع الصدر بتاع الامام، هحط الوسط على الوسط كده كده اهو بالظبط، وهقوم جايه قصه. انا هقصها على القماش قدام، على الورق الاول قدامكم عشان تشوفوا انا هعمل ايه. يعني ده اكنه القماش، هو الموديل اللي فيه قصه 7 كده. على فكره نفس الحركه بتعمليها للكبيره لما بيبقى عندك قصه كده. انا دلوقتي حطيت الجيبه خط مستقيم الوسط على الوسط، ورحت الحته الجزء اللي هو في الفستان ده هقوم عاملاه كده، اللي هو في الكورساج من فوق. يبقى انا جبت ال7 بتاعه الجيبه من قدام. الجيبه من الخلف هي اهو. لما اجي هركب دي على دي، هتديني ال7 دي. ما اجي هركب دي على دي، تديني ال7 دي بالنسبه للجيبه الكورساج دي. اما الظهر فالظهر ما فيهوش شغل، هو يا دوبك الجزء انا ما قصيتش فيه حاجه. الظهر عملته حته واحده من ورا، والجيبه بتاعته حته واحده، يعني هو الظهر هيبقى حته واحده. الامام هيبقى فيه الشغل ده، ال7 من قدام وال7 برضو في الجيبه. هنقص القماش ونشوف هنعمل ايه. انا قصيت القماش، بس هفهمك برضو انا عملت ايه عشان ما اضيعش وقتكم، لان انا قصيته وعملت فيه شغل كمان. ادي الجيبه بتاعت الظهر اهو، دي جيبه الظهر. جيبه الظهر اهي بالمكان اللي هركب فيه السوسته من ورا من فوق. دي جيبه الظهر. وادي الجزء بتاع الخلف، الكورساج من خلف. كورساج الخلف فيه بنس، وفي نفس الوقت ما فيهوش قصات. ده هيتركب كده مع ده هيتركب مع ده. يبقى انا عندي ادي الجيبه وادي الكورساج. هنا الجيبه الكورساج فيه وسع، فانا هقص الوسع ده عشان ده مط. ده بالنسبه للظهر. اما بالنسبه للامام فانا عندي في الامام انا عامله الفي دي، عامله ال7 دي في الامام. للاسف عملت بنسه، ولسه البنسه الثانيه ما عملتهاش. هي بنسه اقل من سنتي، هي بس حيه كده، يعني هي مش محتاجه بنس، تطلعي بيها لغايه فوق. في حاجه عايزه اقول لك عليها. بتاخدي الجزء بتاع الصدر من فوق ده، بتعملي له حشو فازلين، حشو اي حاجه عندك، عشان انا عايزه ده يبقى متماسك. يبقى انا هاخد الجزء ده الوش والظهر هعمل له حشو، وهنزل على حرده الجيرو، بقيه حرده الجيرو، عشان عايزه الجزء ده من فوق يبقى متماسك عليها. كمان انا قصيت الجزء ده
يعني دي مرتين ودي مرتين، الظهر مرتين والصدر مرتين، عشان لما اجي اركب، اما اجي اشتغل عايزه يبقى جوه زي بره نضيف. يبقى انا هنا اشتغلت ده مرتين الظهر، واشتغلت الوش مرتين. طيب نرجع للسبعه. ادي الجيبه بتاعتنا اهي، بتاعت الامام، وادي الظهر بتاع الامام، اقصد الجزء بتاع الامام الكورساج. بحط القماش زي ما انا قلت لك بالظبط اهو كده اهو. هحط القماش كده، بس هحطه ده على الوش كده اهو. يعني اجيب الحته اللي فوق دي كده، واعمل واقوم قصه القماشه معايا اهو، ورحت قصه كده سبعه، قصيتها سبعه. ليه؟ عشان لما تيجي تركبي، انا قصيت بعد ما عملت الجيبه كامله اهو، لما تيجي تركبي دي على دي اهو، هيبقى الفستان جاي كده، جاي بسبعه. ما تقصهاش على الورق، انت تقصيها على الطبيعه. بعد ما تعملي شغل الجيبه كامله، اعملي اللي انا عملته ده، اعملي الجيبه كامله، وبعدين حطي الكورساج فوق منها كده، وحددي الوسط فين او الطول الكل فوق فين كده، وتقومي جايه عامله بالمسطره وتقصي. ده بالنسبه للجيب. الجزء اللي تحت بيبقى كلوش، بس مقسوم اتنين عشان يديني منظر السمكه. هكمله وارجع اوريكي انا عملت ايه. انا قفلت الكورساج والظهر بتاعه، وركبت الحماله بتاعه الفستان. عايزه اقول لك اللي انا بعمله ده هو ده نفسه اللي تعمليه في فستان السواري الكبير. انك توقفي الفستان بفازلين من فوق او ببرلون او بسيرما. بس انا هنا عشان هي طفله صغيره ما رضيتش احط لها توقيف جامد، يعني يا دوبك حطيت على الحروف، سواء على حردة البرام من فوق اللي هي قصة البرام من فوق، او على الفي اللي هي نازله على الجيبه. عملت طبعا الاثنين من نفس الجيب والفستان، اصلا الفستان والظهر بتاعه، وخيطتهم وعملت البنس وكل حاجه. ادي الظهر زي الفستان بالظبط، عشان لما تفتحي الفستان يبقى يديكي الشكل الاتنين زي بعض، وتقومي حطاهم كده على بعض. لو في حاجه زياده ظبطيها وقصيها. طبعا انا هنا هروح امكن كده من فوق كده، لو في حاجه زياده عن واحده عن التانيه، وبيحصل لان ممكن تكوني انت عملتي في البروفا، خدت بعد ما قست البروفا مثلا ضيقت فطالعه، نسيت قصيت منها وما قصيتش من البطانه، فهظبط الاثنين فوق بعض كده وهمكن. طبعا وانا بمكن، بما اني عملت الحماله، حاولي ان انت في حماله من ورا هخلعها، واللي قدام هسيبها، وهمشي كده حوالين الفستان من فوق فقط. اوكي، وهركب السوسته وهسيب الفستان من تحت مفتوح، وهرجع اقول لك انا هعمل ايه. حبيت اوريكي حاجه قبل ما اخلص. انا كده خيطت الظهر، خيطت الاثنين مع بعض، الظهر والوش. كنت فكيت حماله، بعد ما فكيتها بس وانا بخيط سبت جزء من هنا مفتوح من ورا، عشان هدخل الحماله فيه كده. لكن الجزء الاولاني بتاع الحماله من قدام كنت سايباه زي ما هو، بس انا فكيتها علشان اعرف اركب الاثنين مع بعض. بعد ما اركبهم هاجي على الظهر، وهاجي كده من هتني بقيه القماش على الظهر برضو، وهعمل فورت كده، هعمل خياطه على المكنه قريبه جدا من الخياطه بتاعت الفستان هنا، علشان تثبت الفستان ما تخليهوش يروح ويجي معايا. هعمله وارجع لك. انا قفلت الظهر والوش مع بعض، وركبت السوسته اهي، وده الظهر وده الوش اللي نازل بسبع. هوريكي الخلف بتاع الكورساج شكله ايه، ورا وقدام. ده الكورساج بتاع الطفله،
لما تفتحي مش هتلاقي خياطات ولا تلاقي اي حاجه. ده الخلف بتاع الفستان. السوسته ذاتها برضو ركبتها، بس سبت حته جزء من تحت عشان لسه هركب هنا الجيب الجزء اللي تحت. لسه طبعا هنكوي وهقفل الجيب. هركب ده في الجيب اللي تحت ونرجع نتكلم تاني. قبل ما اركبه في الجيب عايزه اقول لك حاجه. هنا في جزء في البلوزه في الفستان، الجزء ده اللي هو حاجه كده زي يعني حليه كده محطوطه على الجيب. هوريها لك عشان افهمك انا هعمل ايه. اهو الجزء اللي هو هنا متركب بعد الفي بعد السبعه. الجزء ده انا هعمله وهوقفه، يعني هو عباره عن دايره، الجزء من معمول على ورب او بواقي القماش، وهعمله بالفازلين او بالتول الناشف عشان يقف كده عليها، اللي هو الجزء ده، سوري الجزء ده هعمله واوريه لكم. هنا هوريه لك، هو ما فيهوش اي حاجه. ادي الجزء ده اهو. الجزء ده طبعا هو 2 هيتركب كده من هنا مع ده ومع الجيب من تحت، بس بعد ما اوقفه باي حاجه عندي فيها، سواء تول او جوميه او فازلين او اي حاجه. طبعا هو ما فيهوش حاجه يعني اكتر من ان هو زي دايره كده بسيطه قوي، وخدتها من جنب على ما فيش والجنب التاني لا، بحيث ان انا هركب ده من هنا وتلف من ورا. يعني انا هقسمها على 2 من قدام ومن ورا. هعمله وارجع اوريكي انا عملت ايه عشان تبقي معايا، واركب الجيب كمان هيبقى فاضل اللي هو الديل من تحت بتاع السمكه ده. انا خيطت اللي هي الزعانف بتاعتها بتاعت الفستان. هو عباره عن زعانف اهي، المفروض لما تتلبس فوق، لما تتلبس فوق دي هتتخيط في دي يعني، وهي موجوده هتبقى دي واقفه كده كزعانف. طبعا انا لسه ما خيطتش ده، اللي هي الجزء بتاع السقف الامام اللي هو نازل 7، وبس انا قفلت طبعا الكورساج. وفي هنا بطانه بتاعت جيجي برضو اهي، البطانه اهي هخيطها. هقفل الفيديو دلوقتي، كفايه كده، وان شاء الله هكمله في فيديو تاني عشان ما يبقاش طويل، وكمل بقيه الجيب اللي تحت. اشكركم، يا رب اكون افدتكم بحاجه. اشكركم.